السلام عليكم شباب. هذه المرة الثالثة هذه وانا كنجي لسيدي حرازم. الصراحة هذا المكان هذا كيعجبني بزاف، وهذا هو البحر ديال مدينة فاس والمتنفس الوحيد ديال الساكنة ديال مدينة فاس في الصيف. لذلك سيداتي وسادتي، مرحبا بكم سيدي حرازم للمرة الثالثة على توالي. غادي نشاركو معكم الأكل، نشاركو معكم المبيت، ونشاركو معكم ال transport. بحال دابا انا نقول لكم ال transport ملي غادي تشدوه من باب فتوح ب6 دراهم في الطوبيس غادي تجيو لهنايا. بالنسبة اللي بغا يجي للمسبح راه 60 درهم، راه كان ب50 درهم وجا 10 دراهم. وبالنسبة اللي بغا طيح عليه البرطية رخيصة يجي، كنصحونا يجي للواد حسن له، كطيح عليه البرطية رخيصة. أنا بعض المرات كنجيب 50 درهم ما كنكملهاش هنا. لذلك مرحبا بكم، فيديو جديد سيدي حرازم مرة أخرى. بلا ما نطول عليكم نبداو الفيديو. كما كتشوفوا دابا حنايا هو مورانا هذا la piscine. دابا انا لقيتوني دابا غادي للواد، هادي هي الطريق ديالي. دابا يلاه لقيتوني عاد وصلت، دابا هادي شي تقريبا شي 10 دقايق هكا يلاه عاد وصلت. ماشي بعيدة بزاف مدينة فاس، يلاه شي نص ساعة هكايا على طريق ديال تازا وتاونات، ماشي شي حاجة هي كتوصل. لذلك خليكم معنا وما تنساوش تضغطوا على اشتراك بالنسبة اللي أول مرة كيشوفنا. بالنسبة للخوت، بالنسبة لسيدي حرازم الخوت، راه كاينة سياحة علاجية، بحال دابا اللي مريض بالمعدة واللي مريض بشي مرض ديال الجلد، فالعين ديال سيدي حرازم الماء ديالها مزيان كيعالج هاد الامراض هادي، مثلا بحال المعدة. غادي راه كاين اللي كيجي من البعيد وتيبقى يجي، كيجي تيعمر هنا القراعي والبواده وتيديهم معاه، حيت الماء ديال سيدي حرازم راه شي حاجة مزيانه. بالنسبة حاولوا تجيو بكري باش ما تلقاوش عامر، حيت تيعمر مع ديك الجوايه ديال 11 12 مثلا. حاولوا تجيو بكري باش تلقاو بلاصتكم وتبعدوا على الصداع وال stress. وبالنسبة جيبوا شي بحال دابا شي سبرديله تكون مزيانه ولا شي صنداله تكون مزيانه، حيت الطريق هنا شوية صعيبه. دائما الواحد يرد البال في الطريق الخوت، حيت دابا مع الفصل ديال الصيف كيخرجوا شي افاعي في هاد الوقيته هادي، وراه سمعت انايا بزاف هنايا كاين شي افاعي، ولكن غير الانسان يرد البال وما غاديش يتأذى. الخوت لقيتنا وصلنا للبلاصه ديالنا. البلاصة هادي ديما كنجي فيها حرازم كنبدا بها هي الاولى. هانتوما شوفوا معايا. غادي ندخل نشارك معاكم هي البلاصة المفضلة ديالي. عرفتو الماء سخون هنايا، حيت هاد الماء هذا كيعود من المنبع ديال سيدي حرازم. شوفوا معايا، هادي هي المغارة المفضلة ديالي. انتوما تشوفوا الماء، شوفوا، انا غادي نوريكم الماء كيف داير، كيصافي بزاف. دابا 3 دراهم هنايا كتدخل لهاد البلاصة هادي. بالنسبة لموالين الدوار هما اللي حاضرين هاد البلاصة هادي، هما اللي مهتمين بها. صراحة بلاصة زوينة، هانتوما كما كتشوفوا معايا كاين تبارك الله. شوفوا معايا. زوين زوين، شوف شوف. كمل انا هادشي هذا. خالد، ماشي ديما. صافي معاه شويه. لا ما عشاء لا نفسه ولا ديما. يا هنايا مزيان. لقيتونا سالينا من هذاك الواد اللي كنا فيه، واد هاواي. ودابا لقيتونا غادي لواحد البلاصة اللي قليل اللي كيعرفها هنايا في سيدي حرازم. غادي نشاركو معكم هنايا وشوفوا معايا الطريق كي داير هنا زوين. والله واحد الحرارة ما نقول لكمش هنايا، ما تخيلوش راه ما شحال تكون هذا النهار هذا، غالبا تكون شي 42 ولا 40 بحال هكايا. هذه البلاصة اللي قلت لكم عليها راه حتى واحد ما كيعرفها هنايا في سيدي حرازم. هانتوما شوفوا معايا. نوريكم واحد الحفرة هنايا، شوفوا معايا دلوقتي. الماء يجري قدامي. هذه الأغنية اللي كتعرفوها بزاف، الماء يجري قدامي. وقال الماء صافي الماء يجري قدامي. ممارساتنا صراحة شحال هذا ما جيت لهاد سيدي حرازم، هاد la piscine هذا بالضبط. بالنسبة راه كاين المقاهي هنايا، كاين كلشي، كاين la piscine ات ديال الدراري الصغار يستمتعوا هنايا. أغلبية ديال اللي شفتهم هنايا الطوموبيلات ديالها ديال أصحاب الجالية. شوف هما المقاهي مورانا هنايا، تبارك الله. شوف ولكن الغلا بزاف. هانتوما شوف الطوموبيلات ديال أصحاب الجالية كلها. كمل الزيارة ديالنا لما زور المنبع ديال سيدي حرازم. هاد الماء هذا كيعالج بزاف ديال الأمراض ديال الكلاوي، ديال المعدة، ديال أي حاجة عندها علاقة بالمعدة. شرب هاد الماء هذا، ماء علاجي. أصلا سيدي حرازم كتعتبر بحال السياحة علاجية هنايا. قال لك راه الخوت راه كاين شقق هنايا راه كيتكراو، ما عرفتش الثمن بالضبط، ولكن غالبا غادي يكونوا بداك 150 درهم تيبداو حتى 200 درهم 300 درهم بحال هكايا.